واش la team، j'espère كاملين تكونوا بخير. مرحبا بكم في فيديو جديد، مرحبا بكم في nouvel épisode من la série des story time، وغادي نكملوا نفس ال concept اللي كنهضر لكم فيه على mon parcours scolaire. في الفيديو اللي فات كنت بارطاجيت معكم كيفاش دوزت la période ديال la fac، كيفاش الحمد لله قدرت نفاليدي la licence ديالي في 3 ans، واليوم غادي نكملوا la suite. نتمنى ان شاء الله عجبكم الفيديو. Let's go baby سكو. كما كتعرفوا la team، ملي كتاخذ la licence ديالك في la fac ما كتكونش عارف راسك شنو باغي دير. علاش؟ حيت خصوصا صحاب l'économie كتكون قاري من كل فن طرف، donc ما عندكش واحد spécialité في واحد ال filière ولا في واحد ال domaine، وهذا هو المشكل. وتما في جاتني انني ناخذ واحد la décision اللي كانت صعيبة انني نبروبوزي على مالين الدار وتا مع راسي، ولكن زعمت وقلت هذه هي décision اللي غادي تكون في الصالح ديالي، وكنت خديتها وانا جالس كنبريباري les examens ديال la fac. بالضبط كنت في واحد la séance ديال ال marketing بالنسبة l'école اللي كتدير les heures supplémentaires. قلت غادي نحاول ندخل وما غنتبعش مع ال prof ديك الساعتين، وغادي نريح وغنشد ورقة وستيلو وغادي نحاول نخرج بواحد l'idée وبواحد ال projet، غير باش نشوف راسي واش انا هاد ال domaine ديال ال marketing لايق ليا وكنلقى راحتي فيه وعندي فيه ما نعطي. Donc ريح ديك الساعتين، خديت ورقة وستيلو، بقيت كنخطط، هادي تصدق هادي ما تصدقش، اللي باغي ندير اللي باغي ندير، وخرجت بواحد l'idée ديال واحد ال projet اللي من اوله راه فاشل، ولكن هذيك هو واحد الشميعه اللي بينات ليا بان ديك الطريق راه غنكون مرتاح فيها، وهي اللي باغي وهي اللي موتيفياني. صافي قلت بلي غادي نحاول نرتاح داك العام après la licence وغادي نحاول ندير واحد l'auto-formation على ود ال marketing. ماشي كانت واحد الراحة لي totale، mais كنت كندير l'auto-formation في يوتيوب، في les plateformes اللي كيديروا des formations en ligne gratuites. كنت كنحاول انني نبروغريسي ال niveau ديالي في ال marketing وفي ال commerce، وصراحة لقيت واحد ال vibe زوين، يعني بحال هذاك الشيء مرتاح فيه وعاجبني. Donc ارتحيت داك العام. في الصيف ديال هذاك العام كتجي la période ديال انك كتبريباري les concours باش انك تكمل قرايتك، حيت انا صراحة ما كنتش باغي نحبس غير في la licence، كنت باغي ندير master. Donc بريباريت les concours داك الصيف كامل من شهر 8 شهر 9، جاو les dates ديال les concours، حيت دوزت l'écrit، l'oral، وما جابش الله، ما جابش الله في الرباط، ما جابش الله في كازا، ما جابش الله في مراكش. Donc قلت غادي نحاول انني اش غندير. ارتاحيت عام، مشيت دوزت les concours وما جابش الله، دوزت l'écrit، دوزت l'oral، ما كتبتش. Donc قلت نحاول انني العام الثاني غنرتاح عاوتاني. لا، قلت ما غاديش نحاول نخدم فيه اي خدمة زعما غير باش نديباني، mais غادي نحاول نزيد عاوتاني l'auto-formation ديالي في ال marketing، ولكن en même temps غادي نحاول ندير les stages. كما كتعرف في la fac ما كتكونش عندك واحد ال possibilité لانك دوز les stages، يعني ما كتكونش مفروضة عليك، صحاب السلطة كتكون مفروضة عليهم. Donc انت كتكون ديك الساعة مرخي ما مسوقش، donc ما كتخرج من la licence ديالك ما عندكش les stages بزاف. وهذه هي واحد ال conseil، الا كنتو غادي ديروا la fac حاولوا انكم تستغلوا الصيف ديالكم وتدوزوا واخا غير شهير في كل عام دوزوا فيه des stages. Donc ذاك العام الثاني قلت غادي نحاول انني نزيد بروغريسي ال niveau ديالي في ال marketing ونديكوفري حوايج جداد، en même temps ندير les stages. وهذا اللي كان، درت 4 mois ديال les stages، وجات مع الوقيته ديال المونديال 2022. Donc مع سالا المونديال الحمد لله كنت motivé على انني نمشي ندوز les stages. دوزت stage في ال marketing، stage في logistique، وعجبني الحال وخرجت زعما واحد ال bagage اللي زوين، داكشي اللي غيكون professionnel. صافي الصيف ديال داك العام ديال les stages جالس كنبريباري عاوتاني باش ندوز les concours ديال الماستر، وسبحان الله ما بريباريت ما والو. علاش؟ حيت كنت حاقد، وكنت في العام اللي فات دوزت l'écrit ودوزت l'oral وما تهزيش. Donc كنت بصراحة واحد démoralisé وواحد la déception اللي ما يمكنش. صافي قلت غادي نحاول نمشي ندوز هاد فليا، ندوز داك ال bagage اللي déjà عندي في la fac واللي déjà اللي درتو فاش كنبريباري les concours. صافي دوزت ديال كازا ما جابش الله، ودوزت l'ENCG ديال جديده، وتما سبحان الله فين كتابت على انني نبدا الماستر ديالي في l'ENCG اللي جات بواحد الطريقة اللي incroyable، طريقه اللي ما ساهلاش. تحطيت في la liste d'attente، ماشي la liste الاولى، ماشي la liste الثانية، la liste الثالثة ديال la liste d'attente. وواخا انا في la liste d'attente كنت كنمشي للجديده وكنقول لهم بلي راه باغي نكمل ماستر، باغي نقرا، كنبين لهم بلي راه motivé، باغي ندخل l'ENCG، باغي مهتم بها. واخا تقول لي راه ما عندنا كيفاش نديرو لك، ولكن كنت كنمشي من كازا حتى للجديده مع 8 الصباح، شاد ال train كيدير départ مع 9، وانا كنمشي وكنرجع خاوي démotivé، ولكن كنت كنحاول ديما نمشي. كنت مشيت 3 المرات وبلا عكز، ولكن كنت باغي نبين لهم بلي انا راه باغي نكمل قرايتي وباغي نقرا زعما في l'ENCG جديدة ونكمل الماستر ديالي فيها. صافي سبحان الله تهزيت يدي، قلت صافي راه ما مكتباش، درت اللي عليا. واحد النهار ما انا خليت لهم النمرة ديال الوالد، حيت انايا تليفوني ديما لايحو، خليت لهم النمرة ديال الوالد وعيطوا. باقي عاقل نهار الجمعة مع ديك 4 ديال العشية مع العصر، عيطوا للوالد قالوا ليه. باللي راه الدري ديالك راه غادي يقرا معنا، حيت الدري اللي كان قبل الدري اللي تهز من la liste principale وزعما باش يكمل الماستر ديالو هو retira ال dossier، بغا يمشي لمدينة اخرى. donc بقات واحد البلاصة وبقاو غاديين ب la liste d'attente كيعيطوا، ها اللي ما كيجاوبش، ها اللي déjà ما بقاش باغي يكمل الماستر ديالو، ها اللي مشى قرا في بلاصة اخرى، ها اللي مشى خدام. donc جاو عندي انا، عيطوا ليا، لقاوني باللي disponible و motivé وعارفيني بلي ديما كنجي وكنسول وكنسقسي على كيفاش نكمل قرايتي ولا ديروا لي شي تاويل، الله يجازيكم بخير، هادي ما هادي. donc كتابت الحمد لله ان الدري زعما retira ال dossier، والله يسهل عليه حتى هو الصراحه، زعما راه من بين الاسباب اللي خلاني نكمل الماستر ديالي، الله يكمل، واخا ما عارفوش mais الله يكمل عليه بالخير، هو انني مشيت كملت الماستر ديالي في جديده. وصراحة دازت 2 ans زوينه. حاولت انني نكمل الماستر ديالي في ال marketing، في ال domaine اللي كيف قلت لكم على انني découvri تو ماشي في la fac، mais découvri تو وانايا stoppé ومرتاح وكنت كندير في l'auto-formation. صافي، après الحمد لله دازت العام الاول مزيان، واخا كانت تماره حيت كنت كنقرا عامين ديال la navette، ما ساهلاش عامين ديال la navette من كازا جديده. الا كنتي قاري مع 11 خصك تفيق مع 6 الصباح، يعني ما ساهلاش ديال بصح. ولكن كان داك الاحساس انك واحد الحاجة اللي كانت صعيبة ومستحيله وحتى واحد ما كان كيقول بلي راه غادي، زعما انت في la liste d'attente الثالثه، يعني صعيب باش انك تهز وصعيب باش هذوك الدراري كاملين ي retirer و ال dossier ديالهم وما يبغوش يكملوا في ديك المدرسه. donc سبحان الله، كان اليقين ديالي بالله سبحانه وتعالى انه غادي يسر ليا. درت واحد l'effort ما غاديش نخيب فيه، وهذا ما كان. واخا كانت ديك la navette كنت كتكون واحد الصعوبة فيها، ولكن فيها واحد شوية الحلاوة على انك كتقرا في واحد l'école اللي باغيها، وتبارك الله السمية ديالها زوينه، هي ديال CG. صافي، هذا ما كان. الحمد لله دوزت العام الاول بخير، validé ت mention. العام الثاني حتى هو validé ت mention. بغيت نخلي لكم واحد الفيديو الا كنتو نتوما باغيين ان نعاود لكم كيفاش دوزت عامين بال détail في l'ENCG، ونعطيكم des conseils على الناس اللي باغيين يدخلوا l'ENCG، وكيفاش تقدر تتبع ال parcours اللي درت من la fac l'ENCG. بغيت ندير واحد الفيديو اللي يجمع هادشي كامل. صافي، après جات الوقيته ديال stage باش ندوز ال PFE ديالي. دوز stage تا هو في ال marketing، ال PFE تا هو خدمتو à l'aise بخير مع l'encadrant ديالي، والحمد لله تيسرات و validé ت الماستر ديالي ب mention. هذا ما كان. كنتمنى ان شاء الله هادشي انني نكون partagé ت معكم des informations تكونوا محتاجينهم وبزاف ديال ال motivation. كان insister بزاف على ال motivation، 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 حيت ال motivation هي اللي كتخليك دير واحد next step وهي اللي كتخليك دير premier pas. كنتمنى ان شاء الله نكون partagé ت معكم حوايج زوينين. like، comment، subscribe الى عجبكم الفيديو. نحاولوا نوصلوا فيديو 30 like، راه easy way. Peace.